السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة النحل آية number 65. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. لقوم يسمعون. لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة. وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا. من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من
الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. फिर से पढ़ें, ज़ेर ज़बर पेश का ख्याल करें. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وممّا ومما. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. فاسلكي سبل ربك ذللا. فاسلكي سبل ربك ذللا. سبل ربك. फिर से फसलुकी. فاسلكي سبل ربك ذللا. रब्बी का नहीं है, रब्बी की है. ध्यान से पढ़ें फिर से. फसलुकी. فاسلكي سبل ربك ذللا. ربك ذللا. ربك ذللا. فاسلكي سبل ربك ذللا. فاسلكي سبل ربك ذللا. फिर से पढ़ें. ثم كلي. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. लंबा कर रहे हैं. सुबुला भी नहीं है, रब्बी की भी नहीं है. फिर से फसलुकी है सिर्फ. ठीक है. फसलुकी सुबुल रब्बिकी ذللا. فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. يخرج नहीं है, يخرج من. يخرج من بطونها. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. شراب مختلف ألوانه. फिर से पढ़ें. يخرج. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. فيه شفاء للناس. فيه شفاء للناس. شفاء للناس. شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم. والله خلقكم ثم يتوفاكم. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا
لكي لا يعلم بعد علم شيئا لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بعضكم على بعض في الرزق بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون وبنعمة الله هم يكفرون وبنعمة الله هم يكفرون नून के नीचे क्या है उसको और बारीक करें وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا
تعلمون. إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل. फिर से पढ़े अहदुहुमा, दाल पे क्या है? फिर से पढ़े वضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل. وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. أينما يوجهه لا يأتي بخير. أينما يوجهه لا يأتي بخير. يوجهه لا يأتي بخير. يأتي. फिर से पढ़ें वहुव कल्लुन على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض. ولله غيب السماوات والأرض. ولله غيب السماوات والأرض. ولله غيب السماوات والأرض. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
फिर से पढ़ें देख कर। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. والأفئدة हमजा को हमजा ही पढ़े फिर से। والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله. फिर से पढ़े। ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. फिर से पढ़े। إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. फिर से पढ़े इस आयत को शुरू से। अलम यरौ إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.